جتي الماكيرة، جتي ليالي الماكيرة واحد عراق. لا مستحيل نفس الصور. فوتي فوتي. هلا بخبيرة الجمال. الفنانة ليالي، ما تتخيلي ايش قد اني fans الك، انت غيرتي حياتي. لا ويقول لك ليالي ما مؤثرة. حبوا نريد العيد يولع السنة، اذا مو ترند اعتزل. وين راح نشتغل؟ تفضلي تفضلي. حد هسه ما مصدق عباك بحلم. لا هو كابوس مو حلم. بنات الماكيرة اليوم ما تطلع منا اذا مو كلنا عرايس. لا ست مو هيك الاتفاق، انا ماكيرة بس للفنانات. حبيبتي كلنا فنانات، واليوم دق تاقات الا نوصلك مليون. فنانات بالكذب، بالكلاوات، بالنفاق. فدوى الايدك حايره ايش جايبه؟ لون شعري بعد تعرفيه وحافظته. العراق كله حافظه ست وكوالي ما يختلف عليها اثنين. واني ستبتي البصمة، صبغتك تنطلب بالاسم، صبغة الابداع. عافية اريد قصة فرنسية بس بيها طابع ايطالي وتكون شرسة بنفس الوقت. اريد مكياج يطول 3 ايام العيد. انا اريد اضافر مع راقصات لان عندنا حفلة. انا اريد تلزميني بهاي الليفه المغربية دق جلف. هاي شنو جايبات حفافه؟